السلام عليكم تلاميذ والتلميذات، كنتمنى انه تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا اخر درس في لاشيمي اللي هو ترانسفورماسيون شيميك بيلون دو لا ماتيير. دونك بالنسبه لهذا الدرس غنقسموه لجوج ديال لي بارتي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديروا لا بارتي الاولى اللي هي لا ترانسفورماسيون شيميك. في لا فيديو الجايه ان شاء الله غنديروا فيها لا بارتي الثانيه اللي هي بيلون دو لا ماتيير. دونك نبداو اول بارتي ديالنا اللي هي ترانسفورماسيون شيميك دان سيستيم شيميك. شنو كتعني ترانسفورماسيون؟ هي تحول كيميائي ديال واحد السيستيم شيميكي، ديال واحد مجموعه كيميائيه. اذا تحول كيميائي ديال واحد المجموعه كيميائيه. داكوغ. باش نفهموا شنو هي ترانسفورماسيون شيميك غادي نديروا واحد المانيبيولاسيون، نديروا واحد التجربه. وديجا شفتوا هاد التجربه راه ماشي مره ماشي جوج كدار، الاكثريه كيخدموا بهاد التجارب باش انه يشرحوا شنو هي الترانسفورماسيون شيميك. داكوغ. الوغ غادي ناخذ واحد الفلاكون، واحد القاروره ديال الزجاج، ياك فلاكون واحد القاروره من الزجاج. وهاد الفلاكون هادي في الداخل ديالها غيكون لو دي اوكسيجين، ثنائي الاكسجين O2. غناخذ البوشون ديال هاد الفلاكون، الغطاء ديال هذاك القاروره، غنعلق فيه واحد لو فيل ميتاليك. داكوغ. كما كان سواء نحاس سواء حديد ولا الومنيوم كما كان. هاد لو فيل ميتاليك غادي نلوي عليه، غادي نلوي على واحد المورسو دو شاربون. شنو هو شاربون؟ هو الفخر. الفخر داكوغ، الفخر اللي كيكون كديرو في المجمر وكطيبوا به. داكوغ. دونك غادي ناخذ واحد المورسو دو شاربون نشعل واحد شويه. دونك راه درت لكم هنايا بعد، درت لكم دي كولور هنا روج. داكوغ. كتعني انه هذاك لو مورسو دو شاربون شاعل واحد شويه، يعني خديت واحد الجمره كما كنقولوا. وغنلوي على هاد لو فيل ميتاليك، وهاد لو فيل ميتاليك غادي نعلقو في هاد البوشون وغنسد هاد الفلاكون. اشنو غادي تلاحظوا افيك لو طون الا خليتها واحد شويه ديال الوقت غيوقع ليها هاد بورسو دو شاربون غادا تزيد تشعل كتر. داكوغ. كتر من ليطا انيسيال. دونك غادي تزيد تشعل كتر. علاش؟ حيتاش عندي هنايا كومبيستيون دو كربون، عندي احتراق الكربون وسط هاد لو دي اوكسيجين. داكوغ. داكشي علاش زاد شعل هاد لو كربون، يعني زاد احترق كتر. داكوغ. من بعد اشنو غادي ندير؟ غادي نحيد هاد البوشون، نحل هاد الشيء. داكوغ. نحيد هاد البوشون مع هاد لو فيل ومع هاد لو شاربون اكتيف، نحيدهم ونخلي غير الفلاكون. اشنو غادي ندير؟ هاد الفلاكون هادي غادي نزيد ليها لو دو شون اللي هو ماء الجير. ملي غادي نكب هاد لو دو شون اشنو غادي نلاحظ؟ تروبل دو لو شون. غادي نلاحظ انه هناك تعكر ديال ماء الجير. باش كتفسروا تعكر ماء الجير؟ دونك ديجا درناها، قلنا بلي انه ماء الجير ملي كيتعكر كيعني انه كاين عندنا بريزونس ديال CO2، يعني عندنا حضور ديال ثنائي اكسيد الكربون. داكوغ. داكشي علاش لو دو شون هنايا الي تروبل. داكوغ. دونك تعكر. ونقدر نكتب المعادله هنا. دونك نقدر نكتب بلي سي، دونك سي هنايا درتها في واحد لو ميليو فيه لو دي اوكسيجين. اش غيوقع من بعد؟ دونك ملي كيحترق ليا كربون وسط لو دي اوكسيجين، دونك كنعرفوا انه كيكون انبعاث ديال غاز ثنائي اكسيد الكربون. داكوغ. وهذا الشيء من بعد غادي نشوفوه. داكوغ. غنشوفوا باقي ليكواسيون وكلشي. دونك قال لك هنا او كور دون ترانسفورماسيون شيميك. قال لك certains، قال لك خلال تحول كيميائي certains espèces disparaissent totalement ou partiellement. فاش كيكون عندي واحد التحول كيميائي بعض الانواع تختفي كليا او لا جزئيا. هادوك اللي كيختفيو كليا او لا جزئيا كيتسموا لي رياكتيف، المتفاعلات. طوندي كو حيث انه دوطخ اباريس كيتسموا لي برودوي، حيث انه الاخرين كيظهروا كيتسموا لي برودوي. كيما وقع لينا هنا. شكون هما لي رياكتيف؟ هما لو كربون و لو دي اوكسيجين. شكون هما لي برودوي؟
انا حصلت على واحد البرودوي ممكن يكونوا بزاف، ممكن يكونوا ثلاثة ولا جوج. داكوغ. انا اختار خرج لي غير واحد CO2. داكوغ. انا شنو كيهمني بزاف هنا هو certaines espèces disparaissent totalement اولا partiellement. غنجي لهنا دابا هاد المورسو دو شاربون اللي درت وسط هاد الفلاكون، راه هاد المورسو دو شاربون هذا ملي غيبقى شاعل راه واحد الوقيته يقدر يتقادى كاملو. شنو كتعني يتقادى؟ يعني اختفى، ديسباريس توتالمون، يعني يقدر انه يختفي كليا، يعني يبقى شاعل شاعل تصافي حتى كيولي رماد. داكوغ، كيتفرتت. او لا بارسيالمون، او لا غي هذا غادي يختفي فيه غير واحد الشويه والاخر غيبقى. داكوغ. او لا العكس، ممكن هاد لو دي اوكسيجين هو اللي غيتقادى، يعني هاد لو شاربون هذا غيبقى شاعل. داكوغ. غيبقى يكونسومي في هاد لو دي اوكسيجين، وهاد لو دي اوكسيجين غيتقادى. داكوغ. يعني الاكسجين يقدر ديسباريس توتالمون. او لا العكس، ممكن هاد الاكسجين يبقى بوفره. داكوغ. ونجي لهنايا ونلقاه كتير، ونلاحظ بلي انه هاد لو شاربون اكتيف بدا كينقص. دونك جوج حوايج، يا اما هذا غيتقادى وغيبقى هذا كثير، اولا العكس، هذا غيبقى شاعل ولو دي اوكسيجين غيبقى غيتقادى لينا. داكوغ. داكشي علاش كنقولوا في ترانسفورماسيون شيميك كاينين دي زيسبيس ديسباريس توتالمون اولا بارسيلمون، ممكن يختفيو كليا اولا جزئيا. هادوك اللي كيختفيو كيتسموا لي رياكتيف، متفاعلات. طوندي كو حيث انه هادوك اللي كيظهروا بحال هذا ظهر لينا هنا كيتسموا لي برودوي. داكوغ. دابا غادي نشوفوا شنو هي ترانسفورماسيون شيميك. داكوغ. دونك حنا يلاه هضرنا على ترانسفورماسيون شيميك. شنو هي ترانسفورماسيون شيميك؟ قالك ترانسفورماسيون شيميك هي ليفوليسيون دان سيستيم شيميك، هو التطور ديال واحد المجموعة كيميائية. داكوغ. يعني في الاول المجموعة اللي كانت عندي هي سي زائد او 2 كتعطينا سي او 2، يعني تطور هذا الشيء، ما بقاش غير سي زائد او 2، يعني تطور ولا عندي حاجه اخرى. داكوغ. ولات عندي كاع سي او 2. دونك هي ليفوليسيون دان سيستيم شيميك دان ايتا انيسيال فيغ ان ايتا فينال، يعني من واحد الحاله بدئيه، يعني الحاله بدئيه يعني بدايه التفاعل، وفي نهايه التفاعل في ليتا فينال كنحصل على حاجه اخرى. يعني عندي هنايا ليفوليسيون، يعني من ليتا انيسيال حتى ليتا فينال وقع عندي واحد ليفوليسيون، واحد التطور، وهذاك التطور كيتسمى ترانسفورماسيون شيميك. وكاينه واحد ليتا كتكون ما بين ليتا انيسيال وفينال كتسمى ايتا انترميديير. داكور. كتسمى يعني المرحله المتوسطيه، يعني في الوسط، يعني اشنو واقع في الوسط تاع التفاعل. داكور. هادشي غادي نشوفوه من بعد. شنو هو سيستيم شيميك؟ دونك هنا ايضا ذكرنا سيستيم شيميك. داكور. شنو هو سيستيم شيميك؟ سيستيم شيميك يكاركتيريزي با، كيتميز باش لي زيسبي شيميك بريزونت، يعني اللي كاينين عندي في هذاك ليفوليسيون، يعني في هذاك التطور. شكون هو لي زيسبي شيميك في هذه الحاله؟ هما لي رياكتيف اي لي برودوي، هما المتفاعلات والنواتج. سيستيم شيميك ايضا كيتميز بليتا فيزيك et la quantité de matière de chaque espèce chimique. ليطا فيزيك شنو كتعني؟ ليطا فيزيك كتعني انه واش سوليد او لا ليكيد او لا غاز او لا اكو، يعني مميه. مثلا في هذا ليكزومبل هذا الكربون كيفاش داير هنايا في المثال هذا؟ دونك هنايا الكربون عندي سو فورم دان سوليد، دونك كنكتب هنا لتحت سوليد، يعني عباره على واحد ليسبيس اللي هو صلب. لو دي اوكسيجين نتوما كتعرفوه كيكون سو فورم دان غاز. داكوغ. وهنايا لو سي او 2 شنو هو؟ غاز ثنائي اكسيد الكربون، كتعرفوه نتوما هو كيكون تا هو عباره على غاز. دونك هذه هي ليطا فيزيك. ليطا فيزيك تاع الكربون في هذه الحاله، الحاله الفيزيائيه ديال الكربون في هذه الحاله هي سوليد. هاد لو دي اوكسيجين الحاله ديالته هي غاز الى اخره. داكوغ. وكما قلنا كاين ليكيد او لا
غاز او لا سوليد. وكاين ايضا اكو. اشنو كتعني اكو؟ كتعني انه خصك هو الاول ديرهم في واحد لا سوليسيون اللي تجيبهم ودير بهم التفاعل. داكوغ. دونك قلنا ليتا فيزيك ذكرناها، دونك سوا ليكيد غاز سوليد او لا اكو، و لا كونتيتي دو ماتيير دو شاك اسبيس شيميك، كمية المادة ديال كل اسبيس شيميك، سوا لي رياكتيف او لا لي برودوي، يعني بريزونت في هذاك لا ترانسفورماسيون اللي كاينين في هذاك لا ترانسفورماسيون. من بعد اخر حاجه سيستيم شيميك ايضا كيتميز باش لا بريسيون اي لا تمبيراتور دو سيستيم. دونك ضروري سيستيم شيميك خصنا نعرفوا لا بريسيون ديالتو ولا تمبيراتور ديال السيستيم شيميك. وقلنا شنو هو سيستيم شيميك؟ راه فيه لي رياكتيف لي برودوي، يعني مجموع كلشي. داكور. ذكرنا ايضا قبيلات بانه كاينه ايتا انيسيال وكاينه ايتا فينال، وقلنا كاينه واحد ليتا كتكون ما بيناتهم كتسمى ايتا انترميدير، هي اللي غنشوفو من بعد. دونك شنو هي ايتا انيسيال؟ دونك الاغلبيه بعد الخطرات في ليزيكزيرسيس كتلقاوهم كاتبين لكم او اي، كتعني ايتا انيسيال. داكوغ. الا كانت ليتا فينال راه غيكتبوا لكم او اف. دونك ليتا انيسيال دو سيستيم شيميك، قلنا سيستيم شيميك فيه لي برودوي ولي رياكتيف. داكوغ. مجموعه كيميائيه فيها المتفاعلات والنواتج. شنو هو ايتا انيسيال؟ اي ليتا دو سو سيستيم avant la transformation chimique، يعني قبل ما يبدا التفاعل او التحول الكيميائي. داكوغ. هذه هي ليتا انيسيال، يعني شنو درت؟ فقط حطيت المتفاعل وزدت المتفاعل الاخر ومازال ما عطاني النواتج. داكوغ. يعني هذه كتسمى ليتا انيسيال، يعني النواتج مازال ما ظهروا. داكوغ. بالنسبه ليتا فينال دو سيستيم شيميك اي ليتا دو سو سيستيم lorsque la transformation chimique est terminée. شنو هي ليتا فينال؟ يعني فاش هذاك التفاعل يعني اكتمل. داكوغ. يعني ظهروا عندي النواتج، يعني صافي التفاعل ديالي تحبس، ما بقاش كيبان ليا باقي حتى حاجه، واحد النواتج ولاو مفيكسين، ما بقى حتى حاجه كتزاد. داكوغ. دونك هذه هي ليتا فينال. غادي ندوزو دابا دوزيامون رياكسيون شيميك. دونك شنو هي رياكسيون شيميك؟ شنو هو تفاعل كيميائي؟ دونك حنا شفنا ترانسفورماسيون شيميك، تحول كيميائي. حنا بغينا نعرفوا شنو هو التفاعل الكيميائي. ديفينيسيون: اون رياكسيون شيميك هي لا ترانسفورماسيون شيميك. دونك راه لا رياكسيون شيميك راه هي نفسها لا ترانسفورماسيون شيميك. دونك اون رياكسيون شيميك هي لا ترانسفورماسيون chimique d'un système qui passe d'un état initial constitué de réactifs. دونك هو واحد التحول ديال واحد المجموعه. حنا المجموعه كنعرفوا انه فيها لي رياكتيف اي لي برودوي، متفاعلات والنواتج. كي باس دان ايتا انيسيال كونستيتيي. شكون اللي كيكون قلنا في ليتا انيسيال؟ هما لي رياكتيف. داكوغ. يعني فاش الله يبدا التفاعل كيكونوا عندنا لي رياكتيف. اي ان ايتا فينال كونتونون دو نوفيل اسبيس، كيكونوا فيها واحد لي سبيس جداد. هذوك لي سبيس جداد اللي كيبانوا كيتسموا لي برودوي، يعني النواتج. داكوغ. دونك هذا هو التعريف ديال رياكسيون شيميك. هنايا خاصكم تعرفوا واحد الحاجه مهمه. دونك نوتي بيان هنا لور دون رياكسيون شيميك il y a جوج الحوايج: conservation des éléments chimiques، انحفاظ العناصر الكيميائيه، conservation de la charge électrique، وانحفاظ الشحن الكهربائيه. دونك ملي كيكون عندنا واحد لا رياكسيون، واحد التفاعل، لي زيليمون اللي كاينين في المتفاعلات راه هما نفسهم لي زيليمون اللي غيكونوا عندنا في النواتج. داكوغ. يمكنش انا يكون عندي مثلا الكربون زائد الاكسجين ونلقى لو سوفر او لازوت. لا، كونسيرفاسيون انحفاظ، يعني داك الشيء لي زيليمون اللي كانوا عندي في لي رياكتيف نفسهم غنلقاهم في لي برودوي، غير غيتبدلوا. يقدروا يكونوا دي زاتوم من بعد في لي برودوي نلقاهم عباره على دي موليكول. داكوغ. او لا مثلا لي ماس ما غيتبدلوش، داك الشيء اللي كان هنايا في لي رياكتيف نفس اللي غيكونوا في لي برودوي. داكوغ.
كونسيرفاسيون دو لا شارج الكتريك، الشحنه الكهربائيه. الشحنه الكهربائيه اللي كاينين في المتفاعلات، مثلا كانوا الشحنه كتساوي 3 بلس، في النواتج خصني حتى هو نلقى 3 بلس، يعني انخفاض الشحن الكهربائيه. حنا غنشوفوا هادشي دابا في هاد لابارتي الجايه. الوغ غنمشي دابا لهاد لابارتي اللي قلنا. دونك باش نشرحو مزيان شنو كتعني كونسيرفاسيون دي زيليمون شيميك وديال لي شارج الكتريك. لا رياكسيون شيميك، دونك هذاك التفاعل او الكيميائي، كيفاش غنبدا ندير ليه انا؟ كيفاش واش غنبقى نكتبو على شكل كلمات هذا زائد هذا، لو كربون زائد، ما يمكنش. دونك لا رياكسيون شيميك est représentée par une équation chimique. دونك التفاعل الكيميائي كنبدلوه بواحد المعادله تفاعليه باش نسهلوا علينا القضيه. انديك هذيك المعادله التفاعليه كتشير لينا لي رياكتيف اي لي برودوي. دونك المعادله التفاعليه كيكونوا فيها متفاعلات والنواتج، وكنكتبوها بصفه عامه sous forme de A plus B donne C plus D. هاد A هذا كتبت حداه واحد بتيت A صغيره، هذا بتي B، هذا بتي C، وهذا بتي D. شنو كيعني A B C D؟ ce sont des coefficients stoichiométriques، كيعنيو معاملات تناسبيه. شنو كتعني دابا هاد المعاملات التناسبيه؟ غادي ناخذ دي زيكزامبل، داكور؟ غناخذ دي زيكزامبل باش نفهموا مزيان شنو هما لي كويفيسيون ستوكيوميتريك. اول حاجه غادي ناخذ واحد المعادله، داكور؟ قلنا كونسيرفاسيون دي زيليمون شيميك، داكشي اللي كاين في المتفاعلات في هاد الجهه هو اللي خصو يكون في النواتج في هاد الجهه، داكور؟ غناخذ هاد المثال، غناخذ لو كربون زائد لو دي اوكسيجين عطانا CO2 سو فورم دان غاز، يعني هذيك لا رياكسيون اللي خدينا في الاول، داكور، ديال الشاربون اكتيف زائد لو دي اوكسيجين عطانا CO2. هنايا لو كربون قلنا سو فورم دان سوليد، هنايا سو فورم دان غاز، وهذا حتى هو سو فورم دان غاز. شنو غادي ندير؟ كونسيرفاسيون دي زيليمون شيميك، يعني خصني نوازن هاد المعادله، ضروري خصني نوازنها، داكور؟ الوغ غادي نجي نحسب هنايا شحال ديال لي كربون عندي في لي رياكتيف. نحسب عندي واحد هنا، واحد الكربون. نمشي لي برودوي، شحال من كربون عندي؟ عندي تا هو واحد. راه هاد جوج هادي راه ماشي ديال الكربون، لا، راه هاد جوج ديال الاكسجين، داكور؟ الوغ عندي هنايا واحد الكربون، عندي هنا واحد الكربون، مزيان. انا حيدت لي كربون. نمشي لو دي اوكسيجين، شحال عندي من الاكسجين؟ عندي جوج. وهنا شحال عندي؟ حتى هو عندي جوج. الوغ لا رياكسيون الاولى كيفاش دايره من ناحيه لي زيليمون شيميك؟ مزيانه، داكور؟ شنو هي الملاحظه اللي خصك تلاحظ هنا؟ هي عاوتاني كونسيرفاسيون دو لا شارج الكتريك. الوغ هنا لي شارج الكتريك خصنا حتى هما نردو لهم البال. الوغ لا شارج ديال هذا زيرو، دونك ما عندوش شحنه. هذا زيرو، هنايا شحال؟ زيرو. دونك هنا لا سوم دي شارج ايكال زيرو، هنا لا سوم دي شارج ايكال زيرو. مزيان. احنا حيدنا كونسيرفاسيون دي زيليمون و كونسيرفاسيون دي شارج. نمشيو ليكزومبل الثاني. عندي الالومنيوم زائد لو سوفر كيعطيني Al2S3. خصني ضروري نوازن هنا. الالومنيوم هنا شحال عندي؟ عندي جوج ديال، عندي هنا واحد الالومنيوم، وهنا عندي جوج. كيفاش غادي ندير؟ يعني هذا خصني نضربو فاش؟ جوج. انا دابا عندي عندي جوج ديال لي زالومنيوم، وهنا عندي جوج. تري بيان. دونك الالومنيوم حيدناه. نمشي لو سوفر، عندي هنا واحد سوفر، وهنا شحال عندي 3 ديال لي سوفر. الوغ شنو خصني ندير هنا؟ خصني نضرب في 3. دونك هنا جوج ديال لي زالومنيوم، هنا جوج، هنا 3، هنا 3. سي بون. دونك مزيان. نبقاو لي شارج. هنا شحال عندي تاع لي شارج؟ دونك هنا زيرو، هنا زيرو، ما عنديش لي شارج بليس هما ما كاينينش. دونك زيرو زيرو، هنا ايضا زيرو. مزيان. دونك هاد المعادله ايكيليبري، دونك وازنتها. غنمشي هاد ليكزامبل. عندي لو فير زائد لو دي اوكسيجين كيعطيني Fe2 و 4. لو فير هنا عندي واحد،
وهنا شحال عندي جوج. سيتادير انا خصني نضرب فاش في جوج. مزيان. لو دي اوكسيجين هنا عندي جوج ديال لي زوكسيجين، هنايا عندي 4 ديال لي زوكسيجين. شحال خصني هنايا؟ خاصني جوج. اذا غنضرب هنا جوج، دونك 2 فوا 2 هي 4. هنا عندي 4 سي بون. هنا عندي جوج ديال لي فير، هنا عندي جوج ديال لي فير. مزيان. دونك هاني وزنت المعادله ديالي. غنمشي لاخر رياكسيون او بالنسبه لي شارج باردون. دونك هنايا عندي زيرو ديال لي شارج، دونك هنايا ما كاين لا بلس لا موان، هنا ايضا وهنا حتى هو. دونك سي بون لي شارج هنايا حتى هما سونتيغو، يعني هاد ليكواسيون ايكيليبري. نمشيو لاخر رياكسيون اللي هي الالومنيوم زائد الكويفر، كيعطينا الالومنيوم زائد الكويفر. غير هنايا لي شارج مختلفين. الوغ نبدا كيف العاده نشوف لي زيليمون شيميك واش بحال. دونك قلنا كونسيرفاسيون دي زيليمون شيميك كيما درنا لهاد لي 3 ايكواسيون. الومنيوم عندي واحد، وهنا الالومنيوم تا هو عندي واحد. مزيان. الكويفر عندي تا هو واحد، هنا يعطيني كويفر عندي واحد. تري بيان. دونك بالنسبه لي زيليمون شيميك ما عنديش فيهم مشكل. غنمشي دابا لي شارج. الا لاحظتي بلي الشارج هنا ماشي بحال. الوغ لا الصوم ديال لي شارج اللي كاينين هنايا كاينين 2 شارج بلس، وهنايا كاينين 3 شارج بلس. داكور. دونك هادشي ما متوازنش. شنو خصني ندير؟ هنايا قلنا شحال عندنا هنا بلس 2 وهنا عندنا بلس 3، يعني هنا فايت هذا بواحد لا شارج، يعني لي الشارج اللي كاينين هنايا فايتين هاد لي شارج هنايا بواحد لا شارج. شنو خصني ندير؟ غادي نجي نقلب انني نوازن هادشي باش يكونوا بحال لي شارج. مثلا الى زدت جوج هنايا، الى درت مثلا جوج، الى ضربت هنايا بجوج، دونك 2 فوا 2 هي شحال؟ هي 4. داكوغ. دونك نضرب هنا بجوج، دونك 2 فوا 2 هي 4 بلس، يعني هنا ولاو عندي 4 ديال لي شارج. وهنايا شحال عندي اصلا في المجموع؟ عندي هنايا 3 ديال لي شارج. الوغ شنو درت عاوتاني؟ رجعت درت العكس، يعني ولا عندي هنايا لي الشارج اكثر من هادو. شنو خصني ندير؟ دونك جوج ما خداماش. شنو غادي ندير؟ غنجربو 3. الوغ غنضرب هنا في 3، يعني 3، يعني هنا غادي ندير 3 فوا 2. شحال 3 فوا 2 هي 6 بلس. داكوغ. هنا غيوليو عندي 6 ديال لي شارج بلس، هنايا في الطوطال كامل يولي عندي 6. وهنا شحال عندي 3. شحال خصهم 3 اخرين. الوغ شنو خصني ندير؟ خصني هذا حتى هو نضربو فاش؟ حتى هو خصني نضربو باش يولي عندي 6 بلس. باش غنضرب كيما ضربت هنايا ب3؟ لا، الا درت هنا 3 غتولي 3 في 3 9. الوغ شنو غادي ندير باش تولي عندي 6؟ خصني نضرب في جوج، يعني هذا غندير جوج 2 فوا 3 غتولي عندي 6 ديال لي شارج بلس. داكوغ. الوغ هنايا كما قلنا خصني نضرب في 3، وهنايا خصني نضرب بجوج باش تولي 3 بجوج هي 6 ديال لي شارج بلس، وهنايا جوج في 3 هي 6 ديال لي شارج بلس. تري بيان. دونك لي شارج بلس حيدناهم، ولكن غادي نرجع تولي عندي مشكله اخرى. ديالاش؟ غيتقلب لي داكشي عاوتاني، غيوليو لي زيسبي شيميك ماشي بحال. هنايا عندي 3 ديال سي او، وهنا شحال عندي غير واحد، يعني شنو خصني نضرب عاوتاني؟ خصني نضرب هنا في 3 باش تولي عندي 3 سي او، وهنا 3 سي او. تري بيان. عاوتاني نفس المشكل، عندي هنايا جوج ديال لي زاليمينيوم وهنا عندي غير واحد. الوغ هنا غادي نضرب بجوج، دونك جوج ديال لي زاليمينيوم، جوج تاع لي زاليمينيوم. هنايا 3 سي او، هنا 3 سي او. تري بيان. لي شارج 3 فوا 2 هي 6 بلس، لي شارج هنا 2 فوا 3 هي 6 بلس. داكور. وكما قلنا قبيله
قلنا A B C D سون دي كويفيسيون ستوكيومتريك، يعني معاملات تناسبية. الوغ إلا جيتي تشوف هنا الكربون هنا شحال عنده؟ الوغ عنده واحد، المعامل التناسبي ديالو هو واحد، هذا دونك حتى هو واحد. هاد سي او 2 عنده واحد. الالومنيوم في هاد الحالة دونك عنده جوج، دونك كويفيسيون ديالو هو جوج. داكوغ. السوفر كويفيسيون ديالو هو 3. هاد لو كومبوزي كويفيسيون ديالو هو واحد، هذا جوج، دو، هنا واحد، دو، تخوا، دو، تخوا. داكوغ. دونك هادو هما لي كويفيسيون ستوكيومتريك كنديروهم باش باش بوغ ايكيليبغي هاد ليكواسيون شيميك. داكوغ. دونك هذه هي الطريقة باش كنوازنوا بها المعادلات. دونك هذه هي لا ميثود بوغ ايكيليبغي لي زيكواسيون شيميك. داكوغ. دونك كان هذا كلشي بالنسبة لابارتي الاولى ديال ترانسفورماسيون شيميك. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لابارتي الثانيه اللي هي مهمه بزاف، بيلون دو ماتيير. داكوغ. الله يعاونكم.